الاخوان ديالنا، السلام عليكم، كي داير احوالكم؟ كلشي مزيان؟ بغيناكم تكونوا على خير وبخير وفي افضل الاحوال. وكما العادة دائما كنجيب لكم مجموعة السيارات متنوعه، الناس ديال الدراوش، متوسطه، جميع الانواع ديال السيارات، الناس اللي هما ديال ال haute gamme. المهم جميع انواع السيارات كنحطوهم. الاخوان، اللي بغى شي سيارة هنا كما العادة راه كيتواصل معايا، الرقم ديالي هو اسفل الشاشه. كنجيبوا لها الكراج لهذا النوع السيارات اللي هو عندهم مطلوبين، وكيعطيني البركة ديالي حلالا طيبة الاخوان ديالنا. وعاوتاني معايا كنوقف معاه من ناحية la mécanique ديال السياره، من ناحية الوريقات، من ناحية الضرب والجرح، من ناحية la visite ديالها، من ناحية حتى المسائل ديالها، كانت شي طوموبيل فيها شي حجوزات ولا شي ضرائب. المهم من A à Z، من البداية حتى النهايه، الناس حتى السالب ديالو. ولكن هو عاوتاني كيعطيني البركة ديالي حلالا طيبة الاخوان ديالنا. يلا الاخوان ديالنا، اللي ما مشتركش معنا في القناة يشترك معنا ويفعل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. والناس اللي مشتركة معنا تحياتي لهم على هذيك التعاليق الزوينة وهذيك les j'aime وداك الشيء. يلا اخوان ديالنا، مرحبا بالجميع، تفضلوا معايا. اذا الاصل طيب، مزيان، امورك هانيه، كلشي بخير؟ الله يحفظك اخي رشيد. الله يسهل عليك، الله يبارك فيك. واخا، قول لي شنو نوع السيارة هذه؟ خويا، هذه فولكس فاجن باسات B6 موديل 2007، ايوانا 2011. هذه toute option خويا رشيد. والثمن ديالها شحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها خويا هذه 8 ونص، والريق ان شاء الله فيها شي بركه، ثمن راه فيها ثمن. مرحبا مرحبا، نضربوا عليها طليله ان شاء الله نشوفوها. كي دايرة الحالة السيارة انت دابا؟ خويا، السيارة انا كنتمشى بها، تبارك الله، طوموبيل مليحه. ياك؟ اوتوماتيك، كوسانات cuir، volant multifonction، clima digitale، poste Android، caméra de recul، radar de recul. المهم عامره. العامره، هذه fumé d'origine. هانتوما الاخوان ديالنا، هي هذه السيارة الحالة ديالها. ندوزو لهاد la face من هنا نشوفوها. هادشي اللي ضروري كاين العواط، ياك المرضي؟ ضروري نريقلو شي بركة ان شاء الله. اللهم يسر فيها خير. نودو ولا يلاه ركبتهم. ياك. ولا راهم مزيان، تما ركبتهم bonne occasion. ولكن ما الصراحة راهم كيبانو ولا مزيان. جدادي ما ماشيش كاع. هما كيبانو مزيانين مزيانين. هانتوما الاخوان. واخا الاخ ديالي، وهذه داسيا سانديرو؟ داسيا سانديرو موديل 2019 مازوت. مازوت. فايت هذه الصباغه ديالها ولا؟ لا، معاوده الصباغ. معاوده. فايت لا؟ اخويا، الطوموبيل مزيانه، فايتها شي بركة وني الطوموبيل مزيان. مرحبا. وشحال ضربت kilométrage هذه؟ ضربه شي 200. 200. وشحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها خويا 8. 8، 2019. 2019. رصاصيه هذه؟ ما فيهاش la clé. ما فيهاش la clé. poste الكاميرا. الزجاج ال électrique القدام. électrique القدام، volant assisté centralisé. ها هي الطوموبيل، تبارك الله مليحه، الصالون داك الشيء. ما فيها لا ضرب لا جرح لا والو. لا لا، غير ويتيشات خفاف وصافي. على برا. حاجة grave ما كاينش. على برا، هاي على برا. ولا داخل في؟ لا لا، داخل ما فيهاش شي حاجة صراحه. الصالون تبارك الله فيه مليح. هذه هي السانديرو. هانتوما السانديرو، matricule مكناسيه الاخوان ديالنا. وهذا la face اللي من هنا نتوما تشوفوه. قلتي 8 وشحال؟ 8 والريق ان شاء الله ان شاء الله وكاين المقادم. ضروري. Déjà مشيت السي رشيد، مرحبا. مرحبا الاخ ديالي، مرحبا. وهذه المرضي؟ هادي 19 94 ديوان 2009، moteur turbo. Moteur turbo. بالنسبة للثمن، الثمن غادي نحسبوا لها 4 ونريقلو شي شوية ان شاء الله. 4 وفيها مقاده شويه. مرحبا. الموتور مزيان، ال carrosserie فيها مزيان، الصالون ديالها مزيان. شايف فيه الزجاج ال électrique القدام. Volant assisté. Centralisé. عند ال garniture تبارك الله فيها مزيان. فيها عند ال garniture دايرين شي 2500 درهم بربعه ولا ما عرفتش بحال ما فيها مزيانين، راه مزيان. كاين اللي كتلقاها ال garniture ديالها مضروبين وداك الشيء، يديروا شي 2500 درهم ولا على les garnitures. هادشي علاش المقصود les garnitures ما يستاهلش بيهم، راه نص موتور. المهم هانتوما الاخوان ديالنا، قال لكم هذه 4 ومازال يقاد فيها. ها السيارة مازوت، ومرحبا بالجميع. هانتوما la face ديالنا. واخا ندوزو. فيات دوبلو. فيات دوبلو موديل 2014. هذه اخويا الصباغه ديال الدار، شي بلايص قلال اللي مصبوغين فيها. double coulisse هادي. double coulisse، سد البيبان. Kilométrage ضربه شي 200 وشي حاجه. والثمن ديالها، شحال الثمن ديالها؟ 250 ضربه بالضبط. بالنسبة للثمن ديالها، ثمن مزيان، 7800. 7800 قابله للنقاش، double قابل coulisse. للنقاش. مرحبا خويا، مرحبا. حاضر الرويبي. صح ياك مازال. المهم هاد الرويشيش بسيطة هادي من هنا في ال garniture وكذا، البنوات مزيانين مزيانين. قال كاين فيها شي رويشات تاع الصباغه على برا، اللي كاين قال لك الصباغه ديال الدار، 250 kilométrage. فيها la clim، فيها. ياك فيها la clim هادي. فيها la clim. و double coulisse الاخوان. فيها مليح. طن. ياك. طبعا فيها لا براج لا والو الاخوان. وهذا la face من هنايا، خلاص كيما العادة بلا ما نحتاج نحلو هاد الجهة من هنا، راه باينة هادي double coulisse السياره. هانتوما سمعتو، قالك سبعة وشي حاجه، قلتي سبعة و800 وقابله للنقاش الاخوان ديالنا. مازال يقدم معكم الثمن. وهذا ال face من هنا، من القنت لقنت ديالو. مرحبا بالجميع. كونغو، كونغو 99، خمسة ديال البيبان، l'ancienne، رويضات مزيانين، carrosserie مزيان، الموتور مزيان، شي رتوشات خفاف وصافي. بالنسبة للثمن ديالها، هادي تبقى بخمسة ونريكلو شي شوية ان شاء الله. وكاينه معاوطه شويه. ها هي كاينه معاوطه شي شويه. واخا، هذه دي 65. دي 65. En coulisse. المهم الانسان اللي عينا بها وتاخذها ياخذ لها شي لي وهي ترجع الطوموبيل زازلوز. هادشي اللي كاين. عاش لكم هاد ال face، هذا هو. هانتوما الاخوان. وهذا la face من هنا. نوريكم الصالون الخلفي وندوزو. هذا الصالون الخلفي. وهانتوما الرقم ديالها فالصالة. واخا وشادي على حسابكم، ياك المغرب؟ اييه. داسيا دوكير، الموديل الاخ ديالي؟ هذه الموديل ديالها 2016. 2016. Kilométrage ضربه شي 180. الموديل ديالها تبارك الله مزيانه. معاودها، فيها voyelles؟ فيها voyelles. فيها voyelles. فيها voyelles، فيها الصيدا ما كايناش، الموتور مزيان. اللهم بارك. وشحال الثمن الاخ ديالي؟ هذه الثمن ديالها 11300 ومبقاتش ان شاء الله شي شويه. كاينه فيها المقاده. ها هي كاينه فيها المقاده. مرحبا. فيها les marchepieds ديالها. ال marchepied كيما قلتي موت مسدوده. هانتوما وشي جبنا السويريت. المهم كتبان لي تبارك الله مازال واقفة داسيا دوكير 2016. هانتوما الاخوان، تبارك الله، اللهم بارك. ها هو فتحها، فتحها من بعيد. من هنا حنا زدنا la face بحال نشوفو الصالون الخلفي والامامي. هذا خلاص، هذا غير جديد، هذا غير كتسطم عليه باش. هانتوما الاخوان، وها السيارة من داخل. قلتي لي 180 في ال kilométrage ديالها، ياك؟ 180 ضربه. نشوفو هادي التويشيه ديال كتجر هنا. هادي الاخوان ديالنا هادي. كتركب هنا. ها هي، شوفوا هادي كتركب هكا. المهم هي هذه 2016، هانتوما شفتوها، قال لك 11 و 300 وقابله للنقاش. الاخوان، هانتوما شفت لكم la face ديالها، شفت لكم la face ديالها. هانتوما الاخوان، وهذه هي الفرصاله ديالها، الفرصاله ها هي كيما خلاوها. La marchepied عاوتاني عطيها واحد المنيضه زويون. واخا الاخ ديالي، وهذه داسيا سانديرو ستيب واي؟ سانديرو ستيب واي، موديل 2019، ضربه شي 127، طوموبيل مليحة تبارك الله. الصباغه ديالها معاوده؟ الصباغه معاوده، فيها الصباغه. يعني الكسيده ما كايناش، الموتور مزيان، الروتوشات ضروري من الروتوشات. والصاصيه هذه العامره؟ هادي اش غادي نقول لك، ما فيهاش غير جوج اللور électrique. يعني شنو؟ كلشي لا. كاع اللي كسبها كاع دار لها الجوان ديال الالومنيوم، واخا هي دار لها الجوينطات. فيها l'écran وكذا. فيها l'écran، فيها الكاميرا، الرادار دريكي اللور. شحال؟ جوج électriques القدام، régulateur de vitesse، limiteur. شحال الثمن ديالها؟ هذه الثمن ديالها تبقى ب 10 و 800 والريكل شي. 10 و 800 وفيها المعاوضه. مرحبا، ثمن مزيان. مرحبا اخوان ديالنا، هانتوما شفتوها، عشاق ديال السانديرو ستيب واي 2019، ياك؟ 2019. باس مركب لها، زايد لها l'écran ديالها وزايد فيها الجوينطات وخلاص. راه فيها la clim كما كتبان لي، la clim راه فيها la clim. La clim فين هي؟ ها هي، فينا la clim. Régulateur، limiteur، ها régulateur، limiteur، ما علينا. فيها ال rappel ديال ستيب واي في الكوسانات. ياك؟ ال volant. وهذا الصالون الخلفي، هانتوما الاخوان. نقية طوانيبه تبارك الله. ياك؟ هانتا حدنا حتى نضربوا لها طليله على ال coffre. الاخوان، هانتوما الكاميرا ديالها، radar recul. هانتوما مزيانه الاخوان، ما فيهاش الضرب والجرح من اللور. الطوموبيل مزيانه، ما فيهاش الضرب والجرح من اللور. وهانتوما 10 و800 وقابلة للنقاش، 10 و800 اخوان وقابلة للنقاش. فيها الجوينطات، فيها الجاج électrique قدام، فيها la clim ديالك، فيها l'écran ديالك، فيها المسائل. الموتور فيها مزيان. ياك؟ لا. و chronométrage؟ 127. و chronométrage زويون فيها، حيت الاخوان ديالنا راه ستيب كامل العام ما كتجيبش الجوانط الومنيوم، كتكون فيها غير les zones jaune vert، باش تكونوا عارفين وصافي. هذه راه زايد لها جوانطات، راه زايدة شي حاجة ما كايناش. واخا السياره، ها ندوزو من هكا. المهم هانتوما 10 و800. واخا الاخ ديالي. كاينين باليوات اللور كاين. واخا ندخلو نشوفو الباليوات. واخا هادي تا ياك؟ لا. ياك هادي؟ هذيك 2002. 2002. مازوت. مازوت، اييه. هذه موديل 2002 مازوت. بالنسبة للثمن ديالها تبقى ب3 والريكلو شي شويه. 3 وقابل للنقاش. فيها الزاج électrique القدام، volant assisté. وكثير هي الحالة ديال السياره؟ شوف غسيله مزيانه راه. ياك؟ لا الموتور الحالة ما فيها ضرب لا جرح لا والو. لا والو، السيدة ما كاينش. ياك؟ المهم نتوما الطوموبيل دريوشه ديال الدريوشن، يعني بغا يركب على طوموبيل دريوشه ومازال يقد معكم الشمال مازوط، راه يعني طوموبيل. وهانتوما الاخوان صافي، فيها هاد اللعيبات هادي هي مازال تمشيش. بنادم اللي بغى يعني بها يقاد غير ديك البلايصه ديال الطابلو، وهي en marche، ما هي راه مزيانه ومقاده، ولكن ملي بغى يستف عليها دابا ولا واحد الكربون كيلصق كاين décoration، كتولي تقاد لها بال décoration. هذاك بالكربون ولا كاع شي مول البوليستار كاع لا بغى يصوب خدمة يصوبها مفينيه. ماشي مشكل. واخا، وهذه؟ هذه خويا تكون فيها 2000 هذه الموديل. فيها باليو مازوت حتى هي. 2000، الثمن ديالها شي 2800. 2800. مرحبا، ضربوا عليها طليله. كاينه برازيليا. يلاه جبناها مازال ما. كاينه برازيليا وطاليان، هادو شنو؟ هادو بجوج بهم طاليان. جوج طاليان. بجوج بهم طاليان. هانتوما. والله جات ما نقصناش فيها كاع. مازال كما قلتي السيارة مازوت، ومازال الاخوان ديالنا مازال يزيد يقاد معكم الثمن، علاش ديروا حساب. ضروري كاين شوية المقاده، كاين شوية المقاده. ناس دراوش، طوينيبات دراوش، كلشي اللي بغيتيه كاين، ما عندناش مشكل. المهم ها نتوما شفتوها، اللهم يبارك. سيارة زوينة بالنسبة للعائلية، مسدودة من هنا، ماشي مشكل، ما عندناش غرض. واخا الأخ ديالي. 206 دوزنا و تيسير رشيد. تباعت. آه. الله يجيب مولاها تيسير ورزقه. الله. وهاد الكونغو هادي؟ هاد الكونغو 2010 شهر 12. كونغو ياش DCI؟ DCI 6 البيبان. 2010 شهر 12، واخا. حتى هي يلاه جات، مازال ما حدينا فيها حتى شي حاجه. مازال باقي ما ضروري كنصلحوا هادشي هذا، راه ما تبقاش كاتم. تولي تسكسف عليها وتقادها. ضروري. شحال الثمن هادي نوردي؟ هادي الثمن ديالها شي 7 ونريكلو شي شويه. 7، DCI 2010. 6 البيبان. كما قلت مازال خصها شوية nettoyage وهادي. هي ضروري، ان شاء الله نعيطوا السي رشيد يعاودنا شي. مرحبا، ما كاين حتى مشكل. تويشيات هذا غير مصاوب بالجلد الاخوان ديالنا. ها ال coussin ديالها d'origine فين هو، ما تحش منها. هادو غير les housses مصاوبين وكذا وهادي، يعني اللي بغى d'origine ديالها راه في البلاصة يحيد هاد الصالون هذا هو. ويتصبن تيولي داكشي. هانتوما الاخوان، TCI 2010، calandre ضروري خصها شوية داكشي هنايا. ضروري غادي نريكلو هادشي، ما يبقاش هكا. المهم هانتوما شفتوها الاخوان ديالنا، والله يسخر الجميع. باقا شي حاجة اخرى ولا صافي؟ هادشي اللي كاين ودي السي رشيد، partenaire عندي عند الطولي مازال. غادي تمشي على حسابكم اللي. مرحبا اخوان ديالنا، كنشكركم على حسن المشاهده. المهم انتم شفتوا معنا هذه المجموعة ديال السيارات، عطيناكم كل سيارة بالموديل ديالها، بالنوع ديالها، بالثمن ديالها. بلاصة اللي عجبتك شي سيارة كما العادة الاخوان ديالنا، الرقم هو اسفل الشاشه، تواصل معايا، نجيبوا له الكراج يشوف الطوموبيل اللي عجباتو ونوقفوا معاه من البداية حتى النهايه. وهذيك الساعة من يتسالي ويتسلم المفتاح ديالو يعطينا البركة ديالنا حلالا طيبة. الاخوان ديالنا، كنشكركم على حسن المتابعة، ونتلاقاو في شي فيديو قادم. السلام عليكم.